بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. محاضرتنا لهذا اليوم راح نتحدث عن the drugs used in the treatment of hypertension أو drug treatment of hypertension أو antihypertensive drugs. طبعا بداية لازم نعرف شنو الهايبرتنشن، يعني شو نقول انه هذا البيشنت عنده هايبرتنشن. طبعا كتعريف sustained systolic blood pressure more than systolic. طبعا تعرفون انه البلاد بريشر ينقاس عبارة عن كسر بسط ومقام. البسط يمثل لنا السيستوليك بلاد بريشر، والمقام يمثل لنا الدايستوليك بلاد بريشر. شنو يعني سيستوليك؟ شنو يعني دايستوليك؟ سيستوليك يعني لما يكون الهارت شنو منقبض، لما الهارت يتقلص ينطينا قراءة السيستوليك بلاد بريشر. لما الهارت يسترخي أو يصير بريلاكسيشن هذا يعني إنه دايستوليك بلاد بريشر. إذن هو بسط ومقام عبارة عن كسر. لما يكون عندنا sustained systolic blood pressure more than 140 ملم mercury or انتبه على كلمة or sustained diastolic blood pressure more than 90 ملم mercury، هذا نعتبره hypertension. طبعا should be measured in more than one occasion، يعني لازم على الأقل مرتين أو 3 مرات خلال شهر لقيناه هايبرتنسيف، يعني more than 120، أو بالحقيقة هم يعني التصنيف الأخير يصنفوا equal to or more than 130 على 8 ملم mercury، 130 over 90 equal or more than 130 over 90. هذا on more than one occasion، يعني 2 or 3 occasion لمدة شهر. إذا لقيناه صاعد أكثر من هذه القراءة 130 على 80 نعتبره هايبرتنشن. طبعا أو أي وحدة من عندهم، يعني مثلا بس السيستوليك لو طلع more than 130، الدايستوليك بقى 80، هذا هم يعتبر هايبرتنشن. أو السيستوليك بقى 120 أو 122 أو 125، لكن الدايستوليك more than 90، هذا أيضا نعتبره هايبرتنشن. طبعا as a pathophysiology hypertension results from شنو اللي يصير؟ ليش يصير عندنا hypertension؟ due to increased peripheral vascular arterial smooth muscle tone، يعني زيد عندنا تقلص الأوعية الدموية الشرايين الصغيرة، ما يؤدي إلى زيادة الارتيريولار resistance and decrease the capacitance of the venous system. قل عندنا capacitance venous capacitance of the blood. Hypertension affecting about 50% of population in the United States، حوالي 74 مليون people عندهم شنو hypertension. طبعا هاي النسبة بالولايات المتحدة قبل حوالي 3 سنوات، لكن هسه أكيد يعني أكثر، وعندنا أكثر طبعا من هاي النسبة بالعراق، أكيد من أكثر من 15، يمكن توصل إلى حد 20%. Chronic hypertension can lead to يعني prognosis of hypertension. شنو ممكن أن يسبب hypertension؟ sustained hypertension، chronic hypertension. هذا راح يؤدينا إلى cerebrovascular accidents، stroke يعني جلطة دماغية أو طارئة دماغية، ممكن يسبب لنا heart failure، ممكن يسبب لنا myocardial infarction and renal damage. هذا جدول يوضح لنا classification of hypertension into 4 categories or 4 stages. طبعا normal هي أول stage لما يكون السيستوليك 120 أو أقل، والدايستوليك 80 أو جو 80، هذا نعتبره normal. pre hypertensive يعني مرشح أن يكون hypertension مستقبلا، لما يكون عندنا السيستوليك من 120 إلى 139 والدايستوليك من 80 إلى 89. stage 1 hypertension لما يكون عندنا السيستوليك 140 إلى 159 والدايستوليك 90 إلى 99. stage 2 hypertension لما يكون السيستوليك more than 160 والدايستوليك 100 أو أكثر.
هذا جدول أو فيجر يوضح لنا الأدوية اللي نستخدمها في علاج الهايبرتنشن. طبعا نستخدم الدايوريتكس اللي شرحناها في المحاضرة السابقة، نستخدم السمباثوبليجيك بلوكرز، يعني blocking the sympathetic system. عندنا different types of sympathoplegic blockers مثل sympathetic outflow blocker مثل clonidine، ganglionic blocker، examethonium. طبعا هاي أدوية قديمة ما تستخدم حاليا لتأثيراتها الجانبية، هي والنيرف تيرمينال inhibitors guanifidine والريزربين. وعندنا أيضا الألفا أو بيتا ريسبتورز بلوكر، فازوسين والبيتا بلوكر البروبرانولول مثال عليها، هاي لا يزال تستخدم البيتا بلوكرز. الألفا بلوكر طبعا حاليا تستخدم فقط في علاج البناين بروستاتيك هايبرتروفي. أيضا عندنا الفيزو دايليترز، النوع الثالث من الهايبرتنسيف دراج. الفيزو دايليتر مثل الأورال فيزو دايليتر مثل الهيدرالازين، الكالسيوم شانل بلوكر مثل النيفيديبين، والبارنترال فيزو دايليتر مثل الصوديوم نايتريك اوكسايد. أيضا عندنا الانجيوتنسين انتاجونست اللي هي انجيوتنسين كونفرتنج انزيم انهبيتر مثل الكابتوبري، والريسبتور بلوكر انجيوتنسين ريسبتور بلوكر اللي هو اللوسارتان مثال عليه. وايضا عندنا الرينين انهبيتر مثل السكايرين. نيجي على الاتيولوجي. طبعا more than 90% of patient have idiopathic، يعني انه سبب مجهول السبب which is called primary hypertension أو essential hypertension. أقل من 10%، يعني بالإحصاءات الأخيرة تقول لا أكثر من 10%، ممكن يوصل 15% of cases of hypertension due to secondary، يعني أكو عندي secondary factor that cause hypertension. مثل أمثلة على هذه الفاكتورز اللي ممكن تسبب لنا hypertension. طبعا ممكن أن إذا تصححت هذه الباثولوجيكال كونديشن، يعني يرجع الضغط طبيعي. الفيوكروموسايتوما هي تعتبر سبب من أسباب السكندري. الكواركتيشن أو the aorta، كواركتيشن يعني معناته تضيق الأورتا، congenital يعني ولادي سبب. renal vascular diseases أيضا سبب لنا secondary hypertension، والadrenal cortical tumors. أيضا عندنا family history of hypertension، يعني أغلب الناس اللي عندهم hypertension تلقى عندهم family history، يعني genetic أو genetic factor. الريس أيضا إلى دور، يعني incidence of hypertension in black people السود يكون fourfold more frequent than among white people، يعني يكون 4 أضعاف حدوث الهايبرتنشن الانسيدنس مالته السود أكثر من البيض. أيضا السكس إلى دور، يعني شافوا إنه حوالي ثلثين الحالات هم يكون بالميدل ايج ميل ذان الميدل ايج فيميل، حوالي ثلثين كثير، يعني خلينا نقول 66% يكون بالميل مور ذان فيميل. أيضا prevalence of hypertension increase with age، كل ما يزيد العمر، والobesity، كل ما يزيد الobesity والage يزيد عندنا حدوث الهايبرتنشن. أيضا عندنا environmental factor مثل stressful lifestyle، high dietary intake of sodium، والsmoking، الالكوهوليك أيضا معرضين للهايبرتنشن. نجي على strategies of treating idiopathic hypertension اللي هو في 90% من الحالات. أول استراتيجية إنه نقلل البلاد فوليوم. طبعا نقلل البلاد فوليوم by using diuretic. decrease the sympathetic effect by using sympathoplegic inhibitor. أيضا decrease the vascular smooth muscle retention by using vasodilator. و decrease the angiotensin effect by using angiotensin inhibitor اللي هي angiotensin receptor blocker أو angiotensin converting enzyme inhibitor. Unfortunately أكو عندنا البارو ريسبتور. هاي البارو ريسبتور ريفلكس موجودة وين؟ ريسبتورات أكو مناطق بالكاروتيد وبالأورتا تتحسس للضغط، الضغط اللي موجود بالأوعية الدموية. فمن يقل، سواء كان هذا قل ثيرابيوتيكلي أو طبيعيا يقل، هو كان مرتفع، راح يصير عندنا ريفلكس induce autonomic and hormonal loop بالجسم. مثل راح نتعرف عليه بالفقر الآتي نشرحه ويتوضح.
هذا الريسبونس برايمري hypertension and reset لما عندنا hypertension وبعدين reset by therapeutic agents antihypertensive، هذا راح يؤدينا إلى reset to maintain higher blood pressure. يعني أكو عندنا compensatory mechanism induced by baroreceptor reflex. As a result, the response to therapeutically lower the blood pressure with compensatory homeostatic responses. هاي compensatory أو الأوتونوميك قلنا والهرمونال لوب اللي يسوي لنا الباروريسبتور ريفلكس. طبعا يقسم إلى جزئين، يتحسس قلنا للارتيريال بريشر لما يقل عندي بالثيرابيوتيك ايجنت هو كان عالي وقللنا، راح يتحفز عندي الهرمونال والاوتونوميك فيدباك لوب. الهرمونال طبعا يحفز لي الرينال بلاد فلو بريشر، increase renin طبعا، ويزيد لنا الانجيوتنسين والالدوستيرون، ويزيد لنا الالدوستيرون البلاد فوليوم والفينوس ريتيرن والستروب فوليوم والكاردياك اوتبوت، حتى يحافظ لي عليه، يرجع لي البلاد بريشر للوضع الطبيعي. ايضا الاوتونوميك فيدباك لوب اللي هو عن طريق البارو ريسبتور اللي قلت لكم هاي موجوده بالكاروتيد ارتريز، ليفت والرايت كاروتيد ارتري، موجود ايضا بالاورتا بارو ريسبتور، تحسس للبلاد بريشر لما يقل، تتحسس هذه، تحفز الفيزو موتور سنتر بالبرين، وهذا راح يزيد لي السمباثيك اوتونوميك نيرفس سيستم والباراسمباثيك نيرفس سيستم. طبعا السمباثيك هذا راح يزيد لي الفينوس تون، يزيد لي التون مال البلاد فيزلز، وايضا يزيد الكونتراكتيليتي اوف ذا هارت سمباثيك، contractility of the contractile force of the heart، وهذا بالتالي راح يزيد لي الستروك فوليوم، يزيد لي الفينوس ريتيرن، ايضا يزيد لي الهارت ريت، يزيد لي الكاردياك اوتبوت. السمباثيك طبعا هنا بالعكس راح يسوي لي انهبيشن للهارت ريت، ويقلل لي الكاردياك اوتبوت. هذا الكمبوزيتوري ميكانيزم اللي يصير لما نبدي بالعلاج، يقل عندنا البلاد بريشر، راح يحفز لي الكمبوزيتوري ميكانيزم اللي هي تنتج هاي الكمبوزيتوري ميكانيزم as a result of this mechanism كنتيجة للأوتونوميك والهرمونال كنترول. فشي يزيد عندي؟ يزيد عندي السمباثيك اوتفلو، هذا عن طريق الأوتونوميك لوب، وهذا السمباثيك اوتفلو راح يسوي لي تاكيكارديا، وبالتالي يزيد لي البلاد بريشر. أيضا الديكريز بلاد بريشر راح يحفز لي الهرمونال لوب compensatory increase renin secretion، وهذا راح يزيد لي السولت اند ووتر ريتنشن، وايضا يزيد لي البلاد بريشر. حتى نعالج هذه الكومبنساتوري ريسبونسز اللي تحدث نتيجة لانخفاض الضغط بالعلاج، هنا لازم ننطي شنو الدايوريتك او الايس انهبيتر حتى نمنع الهرمونال compensatory mechanism، وننطي البيتا بلوكر to prevent the autonomic sympathetic outflow compensatory mechanism. نجي على treatment strategy. طبعا the goal of antihypertensive to reduce the cardiovascular and renal morbidity and mortality. يعني قلنا هي البروجنوسيس مالتها هي cardiovascular complications مثل ما قلنا الستروك، المايوكارديال انفاركشن، renal damage ممكن يصير. فأولا current recommendation are to initiate therapy with thiazide therapy. يقول لك أول شيء إنه لازم initiate therapy with thiazide therapy. إذا البلاد بريشر هاي as a first line، يعني إذا البلاد بريشر is inadequately controlled بالدايوريتك، نضيف شنو؟ أول شيء نضيف البيتا بلوكر. البيتا بلوكر ما يجي أحد ويعمل ويا thiazide therapy. ما صار ننطي vasodilator can be added as a third drug for those patients who still fail to achieve the goal of blood pressure, maintain normal blood pressure. بعدين angiotensin II converting enzyme inhibitor or angiotensin II receptor blocker are used to initiate therapy. A diuretic is the most common second drug added. من هاي الأدوية لما نبدي بالانجيوتنسين converting enzyme أو الانجيوتنسين receptor blocker، هنا نعتبرها first line هذه الأدوية.
وممكن نضيف لها شنو دايرتك as a second drug. اكو عندنا فد individualized care، يعني اكو حالات نعالجها يعني بتخصص، يعني مثلا black patient respond well to diuretic and calcium channel blocker، يعني الاستجابة للبلاك patient للدايوريتك والكالسيوم channel blocker more than للAC inhibitor والangiotensin converting enzyme inhibitor تكون less effective عند البلاك patient. أيضا البيتا بلوكر والدايوريتك are favored for treatment of hypertension بالelderly patient، بينما الACE inhibitor angiotensin converting enzyme تكون less effective. البيشنت compliance in anti-hypertensive therapy أيضا لازم نراعي البيشنت compliance، يعني البيتا بلوكر مثلا can decrease libido and induce erectile dysfunction in males خصوصا middle age male. المفروض ما نمكن نمشي بالبيتا بلوكر لأنه يقلل الليبيدو ويسوي لنا erectile dysfunction، هذا معناته راح المريض ما راح ياخذ العلاج وبالتالي راح تتفاقم الحالة. فنحاول انه نبتعد عن البيتا بلوكر بالميدل ايج بيشنت لانه يسبب لنا هاي سايد افكت. قلنا لي يعني يسوي لنا ديسكونتينيو ثيرابي. combining ايضا حتى نحسن البيشنت compliance، combining 2 or 3 drug classes in a single pill، فلا ياخذ منا ومنا ومنا. اكو عندنا pills هي عبارة عن combination of مثلا ACE inhibitor وياها شنو angiotensin converting enzyme وياها مثلا diuretic او وياها مثلا calcium channel blocker triple therapy او combinational therapy of 2 antihypertensive drugs مثلا diuretic ويا بيتا بلوكر او diuretic ويا angiotensin converting enzyme او ثالث وياهم calcium channel blocker، بحيث ياخذها بحبايه واحده حتى نحسن البيشنت كومبلاينس. نبتدي بالدايوريتكس. diuretics can be used as a first line drug therapy for hypertension. ليش؟ لأنه هي safe, inexpensive, رخيصة، effective in preventing stroke, MI, congestive heart failure, lower blood pressure طبعا by reduction in blood volume and probably also by direct vascular effect, direct vasodilator effect. الثيازايد دايوريتك طبعا هي المور كومن دايوريتك، نستخدم الكلوثالدون والهيدروكلوثيازايد وايضا اللوب دايوريتك مثل الفيوراسيون. الثيازايد may be adequate in mild and moderate hypertension, but the loop agent, loop diuretic, are used in severe hypertension and in hypertensive emergency. نستخدمه بالemergency وبالsevere cases اللوب diuretic. نيجي على السمباثوبليجيكس. السمباثوبليجيك طبعا interfere with the sympathetic autonomic nervous system, control of cardiovascular function. The result هي طبعا reduction of one or more of the factors. يعني لما استخدم السمباثوبليجيك هي يقلل لي عندي الفينوس تون، يقلل لي الهارت ريت، contractile force of the heart, the cardiac output and the total peripheral resistance. sympathoplegic that act in the CNS عندنا مثلا الألفا 2 selective agonist مثل الكلونيدين والمثل هي ألفا 2 شنو selective agonist cause a decrease in the sympathetic outflow. سوينا inhibition للsympathetic outflow by activating الألفا 2 receptor بالCNS. These drugs طبعا enter CNS when given orally، يعني تعبر البلاد برين barrier easily. مثل دوبه هو prodrug transported to the brain and then converted to methyl norepinephrine. methyl norepinephrine اللي هو شنو يعتبر false neurotransmitter، يعني يشتغل مكان النورابinephrine، فبالتالي ما يسبب لنا السمباثيك urge، نتخلص يعني من السمباثيك effect. الكلونيدين and methyl dopa reduce blood pressure by reducing the cardiac output، تقلل اللي طبعا قلنا الكاردياك output، قللنا الفاسكولار ريزيستنس or both. الميجر compensatory response إلنا هاي الأدوية، الcompensatory response مال الجسم إنه يصير عندنا شيء salt retention.
طبعا sudden discontinuation of clonidine راح يسبب لنا rebound hypertension. rebound hypertension يعني ارتفاع يصير increasing the blood pressure more than the first elevation، يعني أكثر مما سبق قبل العلاج. due to شنو؟ due to decrease responsiveness للدرج مالتنا. طبعا هنا ما يصير نسوي sudden discontinuation. This increase in blood pressure can be controlled by reinstituting of clonidine therapy، اما نرجعه او administering of beta او alpha blockers such as phentolamine. الميثيل دوبا طبعا occasionally causes hematological as a toxic effect, hematological immunotoxicity in some patients progressing to hemolytic anemia، ممكن يسبب لنا hemolytic anemia. طبعا both drug cause sedation مثل دوبا more so at therapeutic doses. An early study suggests مثل دوبا protected kidney function and it is طبعا safe in pregnancy. هو الوحيد اللي safe في pregnancy بالانتي هو الميثيل دوبا. نيجي على النوع الآخر من السمباثوفليجيك ايجنت اللي هو الجانجليون بلوكينج دراجز، نيكوتينيك بلوكرز that act on the ganglia. في الجانجليا عندنا نيكوتين ريسبتور، راح ننطي نيكوتينيك بلوكر يكون very efficacious but because of their adverse effect they very severe non considered obsolete، يعني ما تستخدم مثل هيكزاميثيونين والترايميثوفين بسبب تأثيراتها الجانبية، يعني severe hypertension السوية، فنمنعت يعني تقريبا نتوقف استخدامها للتريتمنت اوف هايبرتنشن. نيجي على البوست جانجليونيك سمباثيك نيرف تيرمينال بلوكر مثل الليزربين والجوانيتيدين. طبعا الليزربين ديبليت الادرينرجيك نيرف تيرمينال اوف اتس نورابينفرين ستور، قلل النورابينفرين ستور. الجوانيتيدين اوبن ديبليت اند بلوك the release of the store of norepinephrine. طبعا both of them produce severe adverse effects and are now considered obsolete for hypertension، يعني ما تستخدم حاليا. نيجي على الادرينوسبتر بلوكر، عندنا الالفا 1 سلكتيف ايجنت مثل البرازوسين، دوكسازوسين، تيرازوسين، وقلنا هذول ايضا اختصر استخدامهم فقط للبناء البروستاتيك هايبرتروفي. الالفا بلوكر طبعا ريديوس الفاسكولار لكن هي تسوي لنا يعني انتي هايبرتنسيف افكت، reduce the vascular resistance and venous return. The non-selective alpha blocker هاي قديمة الفنتولامين والفينوكسيبنزامين are of no value in chronic hypertension because of excessive tachycardia، يسوون excessive tachycardia. الالفا 1 selective adrenoceptor blocker relax smooth muscle بالبروستات، لذلك فينا اختصر حاليا استخدامه بالتريتمنت of benign prostatic hyperplasia. نجي على البيتا بلوكر. البيتا بلوكر used very heavily. خلينا نتوقف يم البيتا بلوكر ونكملها بالجزء الثاني من المحاضرة.